Oui, bonjour. Avec 2 sandwichs Big Tasty. La famille, bien ou bien? نمشي هكاك ما تخافش هاد السيمانه نمشي نقعد عند التحسين عند الزيرو. Donc on se retrouve اليوم deuxième épisode de la nouvelle série les lancés et en parlant du premier épisode je compte pas mal d'accord parce que c'est des épisodes اللي غندير تقريبا كل يومين. دونك هادشي فاش مزيان ليكم نتوما سكو غادي يكون عندكم بلوس دو فيديو كل يومين اي عاوتاني البلان اللي كنت قلت لكم ديال البروغرام اللي تنصوب بيرسوناليزي لكل واحد البارح عاوتاني نصوب بجوج وصيفطتو لكم. شفتكم بانكم فوزافي رياجي بزاف في لي كومونتير اي كاين اللي كيحط بزاف ديال زعما نفس الكومونتير ديالو كيعاود يحطو بزاف. هادشي اللي لعب هادشي اللي خلاني جوغ بانت لي سميتك بزاف عزلت. دونك عزلت بنت وولد اي ديجا ديك السيمانه البنت اللي عزلت طيحات ديجا 2 كيلو في سيمانه وحده وهادشي سون سبور باسكو مازال ملونه شويه مع الخدمه مازال ما لقات كيفاش دير باش تقيد في لاصال مي بدات لا ديات اي كوميم واخا غير بلا ديات طيحات 2 كيلو اي صافي اكستريمون بليزير. دونك هاد الصباح العشرة دابا ديريكسيون لاصال بري ورك اوت. شنو خديت قهوه كيف باش تعرفوا كيفاش تصوبت قهوه قاصحه et avec واحد شويه د لا كرياتين. جو فوز انفيت تشوفوا ليبيزود 1 صوبتها فيها اي كوم سورس دو غلوسيد اللي غناخذ هاد الصباح كونتريرمون البارح اللي خديت بون ما نقولش لكم البارح شنو خديت شوفوا في ليبيزود اللي قبل. هاد الصباح هذا غادي ناخذ بانانا ما ناخذهاش كامله باسكو كاين شي واحد شويه عما ما نكذبش عليك يلا فطرت دابا شويه مع ديك 8 ساعتين ما قادانيش باش نهضم باسكو تنفطر مزيان تبارك الله والحمد لله. دونك غناخذ غير نص بانانا هاد الصباح هذا بور لو بلان دينيرجي. قدرت نوصل لاصال دونك فكرت واحد شويه في البروغرام اللي غادي ندير. جو بريفير نعطي لكم دابا علاش كوم سا تبقاو مني نتوما ماشي في لا فيديو نبقى نقاطعكم وشاك فوا نقول لكم اينا فيسو غادي نخدم اينا بارتي هاد اكزرسيس غادي نخدم ونعطيكم الترتيب من دابا كوم سا نتوما منين تفرجوا تكونوا عارفين كل اكزرسيس وشنو بارتي ايفا سوليسيتي. دونك انا اليوم بون جيسبر نوض الميليت ليا بحال في ليبيزود اللي قبل يجي يغفلني بشي سونس واحد اخر. نورمالمون غادي نخدموا الكتاف كيف عارفين عندهم 3 فيسو. عندهم الفيسو القدامي غادي نعطيكم كلمات ساهلين داكور ما نعطيكمش لي مو تكنيك اكزاكت باش ما تلفوش. دونك كاين القدام كاين الجنب وكاين اللور سا مارش. دونك بون سونس ديال الكتاف ديال بصح ديال السبوع خاصك تعطي 2 اكزرسيس القدام 2 اكزرسيس الجناب اي 2 اكزرسيس اللور. انا فيكو عندي واحد شويه الفيسو القدامي شويه حاقر على لي زوطر فيسو بحال خوهم الكبير. دونك غادي نبدا انا باللور داكور كل واحد يحاول يبدا بلي بوين فيب ديالو حيت مازال عندك الانرجي. دونك الترتيب اللي غادي نعطيكم اكزرسيس اللور اكزرسيس لاتيرال الجنب اكزرسيس القدام ومن بعد غادي نعاود نرجع اللور لاتيرال القدام سا مارش. غادي نمشيو بحال هكا في هاد لا سيونس ديال اليوم ان شاء الله. السبعه ولا ماشي سبعه ما غادي نقوم صافا بخير تاع النار كي جرات فقت بكري شرتيني عرفتي ما فقت مع الصوت ضربوا حمار الليل هذا ضربني السبع ماشي حمار ما ضربتني فيقه هكاك هي فاش عرفتي نورمالمون مولف صيفط لك ميساج قلت هاد المره غنعيط ليه ويلي غنعيط ليه مزيان ما عيطش. حنا صدقنا دابا متاين حيدوا علينا لونطيرمون الصباح هذا باش نيشان من بعد ندوزو صلاه الجمعه. تولي تا باساج فيتنس سبونسوريزي بار نايك لادريس ديال لو ستور نايكي ستور لا كوليكسيون لا كاسكيت ما عرفتش بانت لكم لتحت السبديله نايك. دونك اتاكي لا سيونس عندك بي سي ار نوتين لا بي سي ار اللي تناخذ موديرن بي سي ار اوكي جرينا واحد 10 دقائق داكور يدوز شويه الدم في الجسم. دابا غادي نديرو واحد كلكو زيتيرمون فيت في نسخنو داكشي اللي كنا تنديرو في مدرسه ادور كتفك هنا كتفك هكا داكور كوم سا سخن لي زارتيكولاسيون ديالك عاد ديك الساعه ناتاكي لا سونس نوضي نبدا. عطيهم كلكو زيكزامبل ديال فيت في كي تنديرو هذا الاول عطيهم الثاني زيد الثالث فوالا زيد بيان الظهر لومبير حتى هو لي زيسكيو فوالا لي زابدكتور لي زيسكيو عاوتاني فوالا لي زادكتور
زيد مازال فوالا كوادريسيبس غنعطيكي لو سونس داكور دوك عقلتوا على الترتيب اللي كنت قلت لكم غنعطيكي دابا لا سونس ترونكيل نتوما خليو كلشي هنا دونك غنخدمو دو سيري اشوفمون ديال لا شارجير دو سيري اشوفمون غنشوفيو فيها لي فيسو بثلاثه ديال الكتاف دونك غادي ندير 10 ريبيتيسيون في كل اكزرسيس غندوز الاكزرسيس الاول واحد 10 بوان لاتيرال ensuite تدير 10 بوان ديال الميليتير باش تسخن قدام ديال الكتاف ومن بعد تندير 10 بوان ديال الوزن باش نسخن اللور ديال الكتاف وغادي نزيد 10 بوان عاوتاني اليفاسيون فونتال فوالا دونك واحد 40 بوان تدير 40 بوان تجلس واحد 30 سكوند وتعاود اونشيني هاد الميم نشوفو هذا دو سيري بون ديك الساعه. Yeah, set me free and give me death, there ain't no other choices. When I lay down and go to sleep, I keep on hearing voices. Little whispers in my head, man, is you fake or loyal? Why no water, that designer, baby, pick your poison. These little demons living underneath my bed, creeping. Know the real monster lives above them all, sleeping. That subtle breathing in your closet every single evening. Thought you never see me again, looks can be deceiving. When they hear the sound of the drum, they'll be saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Here we come. Here we come. Here we come. I used to think that people die because they wicked. Nowadays, people wanna see you dead because you gifted. Being ready for my tomb since I came up. جيس كاع نسوي حتى نقدر نزيد واحد شويه دونك Coming, I predicted, but y'all wouldn't listen. No, you can't protect your riches if you never burn bridges. Flip pages, went places, made changes, still dangerous. Now I'm back, altercation, hold still. I make it painless how it feel, baby. When you say you love me, is it real, baby? Full speed, both hands on the wheel, baby. Young Taz coming from the Mobile, baby. You know the drill, baby. Yeah. And when you hear the sound of the drum, we'll be saying, here we come. Yeah, here we come. Hey, here we come. Here we come. Here we come. Yeah, here we come. Hey, here we come. Hey, here we come, and I predicted, but y'all wouldn't listen. No, you can't protect your riches if you never burn bridges. Flip pages, went places, made changes, still dangerous. Now I'm back, altercation, hold still. I make it painless how it feel, baby. When you say you love me, is it real, baby? Full speed, الالتيرناتيف زوينه ولكن صعيبه بزاف. and when you hear the sound of the drum, we'll be saying, here we come. Yeah, here we come. Hey, here we come. Here we come. Here we come. Yeah, here we come. Hey, here we come. Hey, here we come. Here we come. Oui, bonjour, عافاك 202 BTC. والله ما ديالي غير مسخر للدار داكور. لا كيسيون كي سو بوز بزاف وبزاف واش تقدر تضرب ان تشيت ماشي ان تشيت ان برجر من بعد لاصال كيقول لك طونك ما وصلتش لي كالوري ديالي نعوض لي كالوري ديال سورتو من بعد لاصال الغوبا ديال من بعد لاصال مهم بزاف بان اون فا دير ماكدو غناخدو اكزومبل ديال ماكدو كوم دو نابورت كيل فاست فود داكور ما تندويش غير على ماكدو على لي فاست فود كاملين بان برجر همبرجر بحال هذا تيسي شنو فيه عندك اللحم عندك الشلاضه عندك الخبز داكور واحد غادي يقول لي عندك فيه جلوسيد بروتين ليبيد داكور متفق معاك ولكن واش عرفتي لا سورس ديال هاد البروتين وهاد ديال ليبيد وهاد ديال الجلوسيد سي دي موفي سورس انا غيان افوار مع داكشي اللي تاكل انت غتقول لي الفات ديالو بحال لافوكا ça c'est des lipides c'est du gras saturé هادي دو 1 دو ما ندويش لكم ميم با على لي برودوي شيميك اللي كاينين في غير في لا سالاد فيرت درت واحد لي ريشيرش شي غير لا سالاد فيرت الشلاضه ديالهم
عرفتي شحال فيها في برودوي شيميك؟ فيها 24 برودوي شيميك. علاش؟ غير باش تبقى تتبري. لي فاست فود راه كيكونوا فيبل تري فيبل اون فيتامين اي اون فيبر داكوغ، فيهم سورس دو بروتين والكاربز والفات، ولكن تري موفيز سورس. ماشي داكشي اللي غادي يعطيك الميوسكل، داكشي غادي يعطيك غير الشحمه. ابخي كل واحد لوبجيكتيف ديالو. كاين اللي كيتاني باش يعمر التيشيرت، بغيتي تعمرو بالشحمه، ديك الساعه نقول لك مرحبا كول وغادي يخرج لك على صحتك. علاش؟ باسكو سور لو لون تيرم دابخي دي زيتود لو كوليسترول اللي فيه لو موفي كوليسترول اللي كاين في لي فاست فود راه يقدر يخليك تجيك الزهايمر الله يحفظ باغ لا سويت. مي سي لو لون تيرم ما تنقولش لك الا كليتي برجر واحد الا الواحد كيكتل، راه اي حاجه كتلتي منها تضر. شي تمشي عند الطبيب كيقول لك خذ هاد الدواء، الا كتلتي من الدواء اللي عطاك غادي يضرك. اور دو كيسيون الواحد يبدا يخرج من لونترينمون ويضرب ليا ماكلو داكور. هادشي راه فيه قوه لي زو جي ام، فيه قوه لي برودوي شيميك، ما غادي ينفعك في والو من بعد لونترينمون ابسوليومون غيان. بيك تيستي واحد 800 كالوري 800 كالوري ياك. دابا غادي ندخل شويه في هذاك البلان ديال فليكسيبل دايت، غادي نعطيكم غير بتيت انفورماسيون هكاك وغادي تركزوا عليها مزيان وتقدروا ديروا فوزالي فو فير فوتر بروبر ايدي. برجر واحد بيك تيستي واحد شحال فيه من كالوري؟ فيه 800 كالوري 800 كالوري. ودابا انت 800 كالوري شحال غتقدر تاكل بها من غرام ديال الرز ومن غرام ديال الدجاج؟ راه غتضرب بها واحد دو روبا. بلاص ما تضرب ساندويتش واحد غتضرب دو روبا فيها 800 كالوري، غتاكل فيها سورس مزيانه ديال البروتين وسورس مزيانه ديال الفات وسورس مزيانه ديال الكاربس. انا الا كانت عندي نصيحه وحده نقول لكم بعدوا من هادشي. فرونشمون راه شابع غير السكر، شابع ملحه. وي راه شابع السكر. الناس اللي كيقول لك واش ساندويتش فيه سكر، بيان سور فيه سكر. جو با سيتي دو مارك، غادي ندوي على اللايت كيحيدوا لكم السكر، كيديروا لكم لاسبارتام. صافي ما بقاو كان دونجي. تو سيك لاسبارتام سي كونسيريجين اصاحبي. بون عرفتي تنقول لك الا كتلتي منه انت هادشي كامل، تنقول لك الا كتلتي ماشي اللي كليتي مره في السيمانه ولا مره جوج سيمانات. بيان سور لاسبارتام سي كونسيريجين. الواحد يحضي انا حتى داك العصير ديال الحوانت ديال البوطه ما تناخذهمش، شابعين سكر شابعين تخابير. واحد يشرب الماء ما كاين ما احسن. ربي كبير ميرسي تو عطانا الماء ا ديسبوزيسيون. ما قديتيش شي محل تشرب الماء ديال الشتا. انا مون بوست ورك اوت اليوم غنبدل على البوست ورك اوت اللي قبل. غادي ناخذ بلاتي غنجبد لكم بوست ورك اوت بانانا. دونك حتى هي سي كابز باش تعمر عشان ستوك ديال الجلوكوجين اللي تتخوي بوندون لونترينمون. مزيان تعمرو بين سورس ديال الكابز. عندي غليسيميك او دو بريفيرونس. علاش؟ على ود البيك دانسولين كوم سا تستافد من لي بروتين اللي كليتي. دونك هاد المره غناخذ بانانا بلاصه التمر داكور. كل مره نعطيكم شي ماكله جديده اون فادير كوم سا تبدل. فهمتي؟ اللي ما كيبغيش التمر ياكل بانان، اللي ما كيبغيش البانان في فيديو واحده اخرى في ليبيزود الاخر نقول لكم شنو تاكلوا. اي اونسويت لا باز داكور. عندي دو لاواي تناخذ هيدرو بور جديده اللي خديت من عند مي بروتين نوتريسيون. تناخذ 45 غرام بعد لونترينمون. تندير فيها واحد 5 غرام ديال الكرياتين باش داكشي يدوز مزيان نيشان في الدم ديالك. دونك فوالا جيسبيغ لونترينمون كيعجبكم. عاوتاني بور القضيه ديال لا ديات بغيتوها كتبوا لي في لي كومونتير. هذا غادي نعاود ندير تيراج وصور ونعاود نخرج. قلت لكم لي زارتيكل ديال نايك بغيتوهم، لو ليان ديال لو نايك ستور نخلي لكم هنا لتحت. شكون سور فوا الدراري كيف استفدتوا من لا فيديو. بارطاجيو لا فيديو باش يستافدوا منها الناس اخرين، باسكو الهدف ديالي هو توصلوا للهدف ديالكم داكور. دونك فيت اون سورت بان كلشي يوصل للهدف ديالو داكور. الواحد ما يكونش فهمتي كيف كراي في راسو داكور. حنا مجتمع كبير تبارك الله، اون كوميونيتي كبيره، حنا كاملين خوت. الواحد وصل للهدف ديالو يدير اون سورت بان الله خويا يوصل للهدف ديالو. دونك بارطاج لا فيديو. قول لي في لي كومونتير الا بغيتي شمن اونترينمون بغيتي ندير في البروشان ايبيزود. ان بتي بوز بلو pour le soutien, ça fait toujours plaisir. Et je vous dis à très bientôt inchallah pour une nouvelle vidéo.